أضحت نائي بديلا من تدانينا وناب عن طيب لقيانا تجافينا. ألا وقد حان صبح البين صبحنا حين فقام بنا للحين ناعينا. من مبلغ الملبسين بانتزاحهم حزنا مع الدهر لا يبلى ويبلينا. أن الزمان الذي ما زال يضحكنا أنسا بقربهم قد عاد يبكينا. غيظ العدا من تساقين الهوى فدعوا بأن غصة فقال الدار آمينا. فانحل ما كان معقودا بأنفسنا وانبت ما كان موصولا بأيدينا. وقد نكون وما يخشى تفرقنا فاليوم نحن وما يرجى تلاقينا. يا ليت شعري ولم نعتبا عاديكم هلا لحظا من العتبى عادينا. لم نعتقد بعدكم إلا الوفاء لكم رأيا ولم نتقلد غيره دينا. ما حقنا أن تقروا عين ذي حسد بنا ولا أن تسروا كاشحا فينا. كنا نرى اليأس تسلينا عوارضه وقد يئسنا فما للياس يغرينا. بنتم وبنا فما ابتلت جوانحنا شوقا إليكم ولا جفت مآقينا. نكاد حين تناجيكم ضمائرنا يقضي علينا الأسى لولا تأسينا. حالت لفقدكم أيامنا فغدت سودا وكانت بكم بيضا ليالينا. إذ جانب العيش طلق من تآلفنا ومربع اللهو صاف من تصافينا. وإذ هصرنا فنون الوصل دانية قطافها فجنينا منه ماشينا. ليسقى عهدكم وعهد السرور فما كنتم لأرواحنا إلا رياحينا. لا تحسبون أيكم عنا يغيرونا إذ طالما غير النأي المحبين. والله ما طلبت أهواؤنا بدلا منكم ولا انصرفت عنكم أمانينا. يا ساري البرق غادي القصر واسق به من كان صرف الهوى والود يسقينا. واسأل هنالك هل عنا تذكرنا إلفا تذكره أمسى يعنينا. ويا نسيم الصبا بلغ تحيتنا من لو على البعد حيا كان يحيينا. فهل أرى الدهر يقضينا مساعفة منه وإن لم يكن غبا تقاضينا. ربيب ملك كأن الله أنشأه مسكا وقدر إنشاء الوراطينا. أو صاغه ورقا محضا وتوجه من ناصع التبر إبداعا وتحسينا. إذا تعود آدته رفاهية توم العقود وأدمته البرالينا. كانت له الشمس ظئرا في أكلته بل ما تجلى لها إلا أحايينا. كأنما أثبتت في صحن وجنته زهر الكواكب تعويذا وتزينا. ما ضر أن لم نكن أكفاءه شرفا وفي المودة كاف من تكافينا. يا روضة طالما أجنت لواحظنا وردا جلاه الصبا غضا ونسرينا. ويا حياة تملينا بزهرتها منا ضروبا ولذات أفانينا. ويا نعيما خطرنا من غضارته في وشي نعمى سحبنا ذيله حينا. لسنا نسميك إجلالا وتكرمة وقدرك المعتلي عن ذاك يغنينا. إذا انفردت وما شوركت في صفة فحسبنا الوصف إيضاحا وتبيينا. يا جنة الخلد أبدلنا بسدرتها والكوثر العذب زقوما وغسلينا. كأننا لم نبت والوصل ثالثنا والسعد قد غض من أجفان واشينا. إن كان قد عز في الدنيا اللقاء بكم في موقف الحشر نلقاكم وتلقونا. سران في خاطر الظلماء يكتمنا حتى يكاد لسان الصبح يفشينا.
لغروا في أن ذكرنا الحزن حين نهت عنه النهى وتركنا الصبر ناسينا. إنا قرأنا الأسى يوم النوى صبرا مكتوبة وأخذنا الصبر تلقينا. أما هواك فلم نعدل بمنهله شربا وإن كان يروينا فيظمينا. لم نجف أفق جمال أنت كوكبه سالين عنه ولم نهجره قالينا. ولا اختيارا تجنبناه عن كثب لكن عدتنا على كره عوادينا. نأسى عليك إذا حثت مشعشعة فينا الشمول وغنانا مغنينا. لا أكوس الراح تبدي من شمائلنا سيم ارتياح ولا الأوتار تلهينا. دومي على العهد ما دمنا محافظة فالحر من دان إنصافا كما دينا. فما استعبنا خليلا منك يحبسنا ولا استفدنا حبيبا عنك يثنينا. ولو صبا نحونا من علو مطلعه بدر الدجى لم يكن حاشاك يصبينا. أولي وفاء وإن لم تبذلي صلة فالطيف يقنعنا والذكر يكفينا. وفي الجواب متاع إن شفعت به بيض الأياد التي ما زلت تولينا. عليك منا سلام الله ما بقيت صبابة بك نخفيها ولا جفت مآقينا. نكاد حين تناجيكم ضمائرنا يقضي علينا الأسى لولا تأسينا. حالت لفقدكم أيامنا فغدت سهدا وكانت بكم بيضا ليالينا. إذ جانب العيش طلق من تآلفنا ومربع اللهو صاف من تصافينا. وإذا صرنا فنون الوصل دانية قطافها فجنينا منه ماشينا. ليسقى عهدكم عهد السرور فما كنتم لأرواحنا إلا رياحينا. لا تحسبون أيكم عنا يغيرونا إذ طالما غير النأي المحبين. والله ما طلبت أهواؤنا بدلا منكم ولا انصرفت عنكم أمانينا. يا ساري البرق غادي القصر واسق به من كان صرف الهوى والود يسقينا. واسأل هنالك هل عنا تذكرنا إلفا تذكره أمسى يعنينا. ويا نسيم الصبا بلغ تحيتنا من لو على البعد حيا كان يحيينا. فهل أرى الدهر يقضينا مساعفة منه وإن لم يكن غبا تقاضينا. ربيب ملك كأن الله أنشأه مسكا وقدر إنشاء الورى طينا. أو صاغه ورقا محضا وتوجه من ناصع التبر إبداعا وتحسينا. إذا تأود آدته رفاهية توم العقود وأدمته البرالينا. كانت له الشمس ظئرا في أكلته بل ما تجلى لها إلا أحايينا. كأنما أثبتت في صحن وجنته زهر الكواكب تعويذا وتزينا. ما ضر أن لم نكن أكفاءه شرفا وفي المودة كاف من تكافينا. يا روضة طالما أجنت لواحظنا وردا جلاه الصبا غضا ونسرينا. ويا حياة تملينا بزهرتها منى ضروبا ولذات أفانينا. ويا نعيما خطرنا من غضارته في وشي نعمى سحبنا ذيله حينا. لسنا نسميك إجلالا وتكرمة وقدرك المعتلي عن ذاك يغنينا. إذا انفردت وما شوركت في صفة فحسبنا الوصف إيضاحا وتبيينا. يا جنة الخلد أبدلنا بسترتها والكوثر العذب زقوما وغسلينا. كأننا لم نبت والوصل ثالثنا.